أحر التهاني مع أسمى الأمنيات لكم بسنة إدارية جديدة مليئة بالنجاحات. سنة تطوي ساعاتها الأخيرة بكل أحداثها لتفتح صفحة لسنة جديدة أكثر أملا، هكذا تلخصت آراء عدد من التونسيين. سنة تمضي وسنة تأتي، وبين الأرقام تمضي بنا الحياة. نودع العام تلو العام بأفراحه وأحزانه، صفحة تطوى وأخرى تفتح، فماذا بقي للتونسي من ذكريات هذا العام؟ تعدى كله فجاع وكله مخاوف وما فرحناش به بالكل. أشوفوا معهم في التاريخ، أشوفوا معهم شيء، هو مهزلة من مهازل تونس، مجلس تأسيسي أكبر خطأ ارتكبه الشعب التونسي، والناس هذوما يركبوا على الثورة. سيء للغاية، فيه حوادث معناها صارت معناها ما عمرها ما صارت في تونس. تجاوزنا ولو أنه نجاح جزئي للحوار، أزمة الحوار الوطني. ما يريد حتى شيء، لا من الكورة لا من السياسة لا من حتى شيء، ما فما حتى شيء يعجب. في منتصف هذه الليلة يوضع الحد بين زمنين، زمن ماضي ينتهي وآخر جديد يبدأ. كل حادث نتاع موت نتاع قتل في الشعب في أي مكان نقول نجوزوه نتعدوه. ان شاء الله نحن ان شاء الله الدوامة نتاع العنف هذه، نحن التونسي راهو ينبذ العنف. ربي يهدينا وربي يهدي الجميع، فهمت، ونخدموا ارواحنا والثورة هذه نستغلها للباقي. حكومة باهيه وتخدم ولاباس والحمد لله، ويفيقوا بالمواطن الزوالي. نحب رئيس باهي صناعية وشباب، نحب ما يشبكش بن علي. وقدموا قدام وناخذوا منها العبرة ونقصوا من التجاذبات. ان شاء الله تونس كل شيء يخص فيه. في 2014 لازمنا نكونوا يد واحدة، شعب تونسي الكل. وتونس نحبوها نحن في امان، ونحبوا تونس الكل بخير والعباد كلها بخير. تونس الحلم هي الكل تونس، لانه تبدا تونس ثم امن وثم امان ثم كل شيء، تكبر طموحات، تخلينا نفكروا صحيح، تخلي معنا المستقبل واضح قدامنا، تخلي.